وامشي يا اللي ما تسمى، وبغيت لك غير الدل، بغيت لك غير الدل، غير الدل. اش من دل؟ ابغيت لك العز، اما الدل راس من ساسك لراسك سكنك. اويلي يا خواتاتي، منين نط وانا نتسنى فيفي عبدو راه غادي تمشي له للعرس ونعيشو معاها الاجواء د البادية اللي كنحماقو عليها. ايوا وانا نتسنى وانا نتسنى، كان عندي واحد الميعاد مهم ما بغيتش نمشي ليلو، قلت والو اللهم نجلس tranquille في الدار ديالي. ها فيفي عبدو غادي تمشي للعروبيه، سيمانه مسكينه وهي عامله ال brushing للعيال في شعرهم، وسيمانه مسكينه وهي دي قفطان جيب قفطان، كاع القفاطن وراتهم لنا، راه ضرب علينا شي حطه اللي هي نيت ونيت غادي يكون العرس ديال العروبية على حقه وطريقه. ايوا يا خواتاتي مشيت لقمت واحد البريرة د اتاي، ايوا ونزلت نتوما موالين الخير، ونزلت جوج حليوات قدامه، عي جوج، اختكم ما كتبغيش السكريات، اختي كنعمل الريجيم. ايوا الواحد يا اختي هو اللي تهلا في la taille ديالو. ايوا المهم كبيداتي، ايوا وانا نجلس شوية ويطلع لي في التلفازه بان السيدة لحت الفيديو، قلت الله بعدا غادي نتفرجوه نجيبو معاها واحد نص ساعة. المهم هي هاديك. ايوا يا خواتي ما شكيت عليكم، ما شكيت عليكم، خرجت يا خوتي بالدوخه والحريق ديال الراس وجميع الاعراض جاوني، والفيديو كامل اخواتاتي وانا كنشوف على الرجلين، عاد شناكل على الرجلين اخوتي، والغبابر والغياطه رفعوا تقبولي الودن ديالي. اويلي واش هذه هي المناسبة السيدة اللي شحال وهي محمشانه عليها العرس وعدي انا خايفة حتى الضحك، هادي ماشي ديال كفيفي عبدو. وتاخرت بك الايام، يا وتاخرت بك الايام يا الزغبيه، وبقيتي وليتي شحاته د الفيديوهات عند اللي يسوا واللي ما يسواش، وليتي تبوسي اليدين والرجلين باش تنتينا تمشي للمناسبات وتقول للطليق انا تايا انا ماشية للمناسبة، ودوك العيال مساكين كتضحك عليهم، كتلعب لهم بالمشاعر ديالهم. راه ماشي الاب اللي كيلعب بالمشاعر، راه انتينا اللي المجرمة اللي كتلعب بالمشاعر والاحاسيس ديال ديك الوليدات. المهم اخواتي ما تشكيت عليكم، راسي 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 مطنطن، راسي يا خوتي مطنطن، حتى الفيديو ما قدرتش نعملو لكم البارح والله العظيم البنات ما قدرتش، الفيديو كامل وهي فيا الدوخه، وكنقول دابا تجي شي لقطة مزيونه، دابا تجي شي لقطة مزيونه، دابا توري ياك اختي انت مشيتي معروضة لعائلة العريس ومن العائلة ديالك يا اختي ما خلاكش تبيني لنا حتى القصبة، حتى القصبة اللي فيها الهدية، انتينا كاع رخيصة عندهم لهاد الدرجة. جالسة كتورينا اختي في الرجلين، حنايا اختي عاد الرجلين كنا راس ولينا رجلين معاك. لا لا قلت هاد خيتي هذا الفيديو كامل غيمشي لنا على رجلين في رجلين. ايوا يا اختي وانا نخرج، قلت الله ياخذ فيك الحق فيفي، وانا نخرج اخوتي. ايوا من حسن الحظ ديالي نغسل بعد عويناتي وانا نشوف داك الصقع ديونس نزلنا وماشي كيجري مورا دوك النفاخات، الصقع حتى كان غادي يطيح، ولكن والله الا تيتيز ولا المربوح. ايوا شتي الراجل راه كيحيا مع الورده، والمراة عاوتاني كتحيا مع الراجل المناسب، فيما الانسان كيلقى الراحة ديالو كيحيا. غادي نفتح واحد القوس البنات صحاباتي، منين كان مريض وكانت كتهتم به عويشتو، السيد كان كيخرج وكيقول والله كيهضر بواحد الطريقة في شكل، يعني فحال اللي متعجب بانها كتهتم به في المرض ديالو. والله منين جلست بيني وبين الدماغ ديالي قلت يعني هاد الانسان هذا، هاد السيد ما كانش كيعيش مع هاد الانسانة هادي حتى ابسط الحقوق ديالو، يعني الحقوق ديالو هي هذيك. يعني منين كان مع فيفي عبدو يعني ما كانتش كتحسوا بالاهتمام، ما كانتش كتحسوا بالرجوله ديالو. يعني كون كانت هاد الانسانة كانت كتعامل معاه كما المراة كتعامل مع الراجل ديالها، كتهلا فيه في المرض ديالو، المهم كتعطي واحد العناية خاصة. هما الرجال كنعرفوهم كيكونوا فحال ال bébé، بينه وبين مرتو كيكون فحال شي وليد صغير. الراجل يكبر تا يكبر ويوصل للمرتبه ديالو. كما كنقولها الراجل، والله الا كنقول لها دابا انتينا على برا كتعمل عليهم راك انت هو. المهم بلا ما نكمل، ولكن ملي كيجي للدار كيولي عيل صغير مع وليداتو معايا انا، فهمتوني؟ ولكن في ناس منين كيهضر بهاد الطريقة، يعني الراجل ملي كيكون شابع حنان وشابع حب وشابع رومانسية مع الزوجة ديالو، يعني كيجي هاد الشيء، هاد الامور كتجيه عادية. لا السيد العكس، كنشوفوه مسكين مستغرب، يعني السيد كان عايش مع القلده، zéro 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 انوثه. ايوا خاي ديالي حنا شفناك عاد وليتي وريده مفتحة، اما قلتي زرق اكثر منها. المهم ما علينا، شنو بغيت نكمل لكم، ولكن قبل خليوني نسلم على الكبيدات ديالي الغزالات ديالي، كنحماق عليكم ونقول لكم كيف نتوما لاباس بخير، اموركم هنيه، احوالكم مزيانه. كنتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم ويلقاكم في اتم الصحة والعافية يا احلى واغلى متابعات. كنحماق عليكم وكنموت عليكم، مواح عليكم كاملين بكم. ايوا يا البنات، ودخلت عند المربوح، ايوا وشتو كيلعب بالنفاخات والسيد سعيد سعيد سعيد. شوفوا العقيصات اللي كتقولوا له قول ما عنده 4 د العيال فحال اللي ما عمرو ما ولد. شو ماشي هي question عنده 4 د العيال ما عمرو، لا لا لا. الانسان الجو اللي كيكونوا عايشين فيه كتبغيو تبينوا اولا كتعطيو واحد الصورة خايبة ليونس بانه مهم الوليدات ديالو ما كيبغي. يونس كيحمق على الوليدات ديالو، وهذه حقيقة كاملين كنعرفوها. واللي قال هادشي هذا راه غير مفتين وكيبغي يخلق الفتنة وكيبغي يجيش المتابع والجمهور على هاد السيد هذا. هادوك وليداتو راه في وسط عينو. المشكل اللي مخلي الحساسية زايدة مع هي الام، لان الام اللي حضنا هاد الوليدات راه ما شافش منها غير الخراب، راه شاف من الواجب ديالو حتى هو يكون دائما عامل attention. وللاسف الام هي اللي خلات الولاد ديالها يكونوا في هاد النقطة هذه، يعني هي سببهم، هي سببهم. يونس ما خايفش من ولادو، خايف معاه من ولادو، فهمتي؟ لان هادوك في الاول وفي الاخر مساكن غير وليدات غير مسيرين، ما كيعرفوا حتى شي واحد، كيخاف مع من الوليدات ديالو. المهم باش كنقول لكم انا هاد الاسرة ديال مربوحه عزيزه عليا، البساطة، العفوية في التصوير، العفوية في الكلام. الناس ما كيتصنعوش، الناس كيتصرفوا بعفويين. وتا يونس واحد الانسان اللي هو عفوي وبزاف كاع، كنشوفوا الخرجات ديالو في الفيديوهات ديالو، الفرحة ديالو، الله يكمل عليهم بالخير. انا نقول لكم واحد الحاجة، وهي في هاد جنس الجنين كنتمنى من البربوحيات كاملين يوصلوه لل tendance والعزاء للحقيدين. انا عاد عرفتكم بانكم نتوما اقسم بالله يا المسيميمات ماشي الهم ديالكم المحتوى، اصحاب المحتوى، اصحاب المحتوى اللي كتحرشوا باش السيد في الحفل ديالو ما تطلعلوش المشاهدة. راه ماشي نتوما يا الهبال اللي مطلعين له المشاهدة، راه كنشوفوا عندهم شي محبين راه كيبغيوهم لله في لله وكيحماقوا على هاد العائلة وكيحماقوا على هاد القناة هادي. وان شاء الله باذن الله جنس الجنين غيكونوا مفاجآت رائعين في هاد جنس الجنين، وغتكون الفراجه والمتعة ان شاء الله. المتابعات الغاليات المربوحيات الغزالات ديالي، راني باقا فيا الدوخه خوتي، راني تفرجت في الرجلين. اويلي وحالتك صعيبة يا فيفي عبدو، حالتك صعيبة يا بنيتي، حالتك صعيبة، وليتي كتمشي تقلبي على شكون اللي ديري معاه فيديو وشكون اللي ديري تصوري عنده مناسبة. يا بنيتي. ايوا اختي قبل ما تمشي ديري ديك الشوهه، الحنة حنيتي العيال مساكن، حمشتيهم ولبستيهم ودرتي لهم ال brushing واللي ماشي brushing، وعملتي اللي جبدتي القفاطن وجبدتي التكاشط. وهذيك الساعة كنت ضربتي دوره عند موالين الدقيقيه وجبتيهم ودرتي الدجاج واللحم. راك تبارك الله طيابه ماهره، كون بعدعتينا بداك الدجاج ديالك اللي شهوة منه. ايوا يا اختي، وجبتي الدقيقيه وبعدا طلعتي، بعدا تكون الفرجة، ماشي يا اختي نتفرجوا في الغبابر مقشقشه وفي الرجلين د عباد الله خانزين. الفيديو كامل هو غيلوف غيلوف. بعدا تكون عملتي الفيديو عليه همه وشان كما كنقولوا، كان باقي خصك عاد دقيقيه. الحطه راكي ضربتيها، العيال مساكن بندرتيهم، وماشية وشاريه البنان وشاريه التفاح، عارفه راه حتى الماكلة ما غادي تاكلوها في كرشكم. ناري يا خوتي المتابعين، الادسنس لهاد الدرجة ولا كيبهدل مولاه. الحمد لله والشكر لله، عام وحنا خدامين على القناة ديالنا، ني درهم ني جوج، والله العظيم. راه عامني كتدخل عندي متتبعه وتقول لي كلام مزيون، عرفتي كنحس براسي راني يا سلام سليم. اما يا اختي هادو يا اختي هبلوا على الادسنس، هبلوا على الادسنس، مخرجه ولادها مساكن وشاريه لهم البنان والتفاح والكرواسه، عارفاهم مساكن ما غياكلوش وغادي يطوفوا. وقال لك لا حقه درت مع البرومبي غادي يجي صاغبلي كون راني بت في دار في العرس. ويلي انت ديك ساعتين بالرغيب والمزاوقه، ديك الساعتين اللي عطاوك بالرغيب والمزاوقه، وكتقول لهم ما تخافوش. والله يا خوتي ما نشبر حتى شي حاجة من غير الرجلين ومن غير الغيط اللي كيغيط. ولا شبرت لكم شي حاجة ها نتوما ها انا. وتا القصبة ديال العريس اللي فيها الزروره حتى هي ممنوع عليها تصورها. تسلات بك الايام. انا قلت لك كان عليك طيبي جوج دجاجات وتجيبي كيلو ولا 2 كيلو د اللحم. ايوا يا اختي، وتعمل لها الدات وتعمل الدويره وتعيط للدقيقيه. ايوا ويضربوا لك شوية وانت مطلعه فيديو. بعدا بعدا وبعدا بتحمر الوجه، ماشي وعدي انا تلحس الكابه، تمشي تلحس الكابه لعباد الله باش تصور. راني مشيت معروضة، وليداتي ديتهم للعروبيه وكاساو الكلاشات. ناري واش كتعمل الكلاشات، وعدي انا واش كتعمل الكلاشات. ولعبوا وليداتي زعما باكم كيديكمش العروبية ديالكم. يا اختي داك الوليدات راه قلتي دم دوك الناس ما حملاهمش يبقاو في دم ولادك. دابا عاد ديك العروبية ولات حلوة فحال العسل. ملي كنتي كتخرجي الصبابط خانزين ومقطعين وكتوريهم كتقولوا شو ولادي شني كانوا يلبسوا. انا والله ما تعاطفت معاك، والله لا تعاطفت معاك يا فيفي عبدو، والله ما تعاطف معاك. اش نتعاطف مع وحده شريرة؟ نتعاطف مع وحده شريرة؟ لا اختي انا ولا تعاطفت، نتعاطف مع عيشه. عيشه مسكينه اللي ما قالتوهاش، لا هي حامله ولا هي في الشهر العظيم عند الله، وما خليتو مسكينه ما قلتو فيها، ما قلتو فيها. غنتعاطف معاك انا يا فيفي عبدو اللي خربتي حياة دوك 4 د الوليدات. غنتعاطف، شحال كيتعاطفوا معاك على اللي في حالك، على اللي مساكن في حالك وعنده نفس السطوريه في حالك، هادوك هما اللي كيتعاطفوا معاك. اما المراة الحرة اللي راه كتشوف بان هذاك الزوج هو اللي تعرض للظلم، يالله بغيتي ولا كرهتي، وديك العائلة مساكن اللي شرشمتيهم وما يستاهلوش، ماشي ديال الشوهه، ماشي ديال الشوهه. فهمتي؟ كنت غادي تخرجي وغادي تقولي زاهيه ادسنس غادي يتعاطاو معايا ونتعاطى معاهم، وارا برا ساعة ما بردوه لك ما سخنوه لك، عطاوك عين نخال، عطاوك عين نخال وخلاوك كتموتي في الغيط ديالك. الشريرة، والله الا انت واحد الشريرة، انت واحد الشريرة، وباقي حقيقتك غتبان وباقي ربي غادي يفضحك. المهم الكبيدات ديالي، كتبوا لي في الكومونتيرات شكون اللي جاتو الدوخه، وانتظروا جنس الجنين ان شاء الله. اليوم غادي يقدر يونس يبارطاجي معكم جنس الجنين ان شاء الله. ويلا هاش حبرات قال لك ما تدخلوش عنده، طلعوا له المشاهدة. يا بغيت لكم عدل المشاهدة، ديك 2 مليون نتوما اللي عملتوها له. سيروا تكمشوا، سيروا تكمشوا يا المحسادين، يا المغيارين، يا اللي ما كتبغيوش عباد الله تفرح، يا اللي هاد السيد هذا مسكين كنتو كتنتظروه تشوفوه هبيل وكيرمي في حوايجو في الزنقة، ولكن ربي منين نصرو غلبوا عليكم، وربي جاب له بنت الناس وعاود حياته من à zéro. ما عجبكمش الحال، ما عجبكمش الحال، ولكن ربي كبير، ربي ما كيرضاش بالظلم. شفتوا ربي والله ما كيرضى بالظلم، وربي مع المظلوم. فهمتوا؟ ربي مع المظلوم. يا شحبرات يا المسيميمات، يا شحبرات يا المسيميمات، زعما تسليم عليكم، تسليم. 6 سنين وطالعين في 7 سنين، ولا بغيتو تبعدوا من هاد السيد وعائلته. 6 سنين وانتم تابعينه فحال الجرا، هاو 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 هاو، وراه الجرا كينفحوا وكيعياو وكيمشيو مساكن في حالهم ويبدلوا ساعة بخرى، وانتم jamais impossible. واش بغيتو تبدلوا ال parabole ديالكم؟ والو. ديك دخلت عندي وحده قالت لك ايوا حنا راني حنايا راه هضرنا مع فيفي عبدو قالتنا وخليها مسكينه راه ولا ما جبدتنيش راه ما طلعلاش المشاهدة. اويلي با انا تا ديك التصويره ديالك اللي حالتها حاله ما بقاش نعملها في ال miniature، ما تشرفنيش. انا راه ملي كيطلعوها على عائشة كنوريهم وكنوريو لك انت الاكاذيب ديالك، فهمتي؟ اما انا ما يشرفنيش اصلا تصويرتك تكون عندي في الفيديو ديالي، فهمتي يا حبيبتي الغالية؟ انا كون كانت الظروف تسمح لي نعمل عاد تصويرتي وتجيب لي ويلي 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 يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، نعملها في ال miniature غير التصويره ديالي ونكتب واحد العنوان بواحد ال بونت طويل عريض، وتشوفي المشاهدة. ولكن اختي حنايا كنحشموا على عرضنا، والحياة ديالنا لا تسمح لنا بان نشهر انفسنا. الصوت ديالي قاضي الغرض، فهمتي؟ غير الصوت ديال اختي قاضي الغرض، وقاضي الغرض لا درهم لا جوج، فهمتي؟ ماشي عبادة الارض تنصف حالك. ايوا تلاحي، انا كل نهار انا معاك. المهم كبيدات ديالي ما نطولش عليكم، نتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. حلقي شوية مريض، راه كنت كنزغرت البنات، انا راه كنت حاضره في جنس الجنين. يا اختي شطحت وزغرت وشبعت يا اختي غدايدي، وشبعت غدايدي. المهم كبيدات ديالي كنضحك معاكم، ضربني شوية د البرد. المهم مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله يا احلى واغلى متابعات عليكم.